كل الحق على البسينات. لو ما كنت هالقد بحب البسينات ومعلق بهالورشة ببيت، ولو ما قطع أبو عماد من تحت البيت بهالبرنيطة بالذات، ما كانت فكرتها فارة ونطت وراها. ببات؟ ولو ما كانوا جيراننا التوم مارقين من هون، ولو ما هربت على الحي التاني ورحت أبرم عليها فوقاني تحتاني. يا بيبات! ما هو لو حضرتك تحترم قانون السير كانت الدنيا بألف خير، وكان نهارنا خلص على خير. لتمرق على خير خلينا نحترم إشارات السير وما نحط الحق على الغير. أحلى برنيطة لأحلى أبو عماد. تسلم. لا رجعنا.